يا حبيبي استاذ احمد، اقسم بالله قد تحرجني والله العظيم. انت لو في منك اثنين بمصر يعني ما بيقول لك ايش راح يصير، خالصين يعني خالصه بشياكه. يا حبيبي والله مستر احمد يعطيك الف عافيه وعذر انك ما قصرت، والف شكر ليك والله العظيم. لا اشكر الناس لا اشكر الله سبحانه وتعالى، والله صراحه عاجزين عن الشكر، لكن عاد نقول الله يجزاك بالخير، وعما ندعي لك ونقول الله يوفقك ويحفظ لك اولادك، ما قصرت رحم الله والديك. هلا حبيبنا، هلا حبيبنا، سمعتك ما شاء الله سابقتك عندنا بالسعودية، يعني ناس كثير اثنوا عليك. لا لا اكيد عجبتني، حلوة وممتازة وكل شيء 100%. شكرا يا احمد ما قصرت، امور مرة 100%. حبيبي نشوفك على خير ان شاء الله، نسأل الله العلي العظيم ان ييسر لك امرك ويغفر لك ذنبك ويرزقك من حيث لا تحتسب يا حبيبي. حبيبي احمد الله يسعدك ويديك العافيه وخيرك سابق وما قصرت، شاكر ومقدر لك يا عيوني. الله يجملنا معاك ويعطينا طولة العمر ويعطينا الصحه والعافيه اللي نتجمل معاك ونسوي الواجب.